que je dis toujours aux malades، كي نقول لهم يا ودي انا عندكم pare-brise مشقوق ولا مرار ولا، هما يفهموا باللي c'est le devant de la voiture، donc c'est le devant de l'œil. ربي خلقنا باش pour avoir، باش نشوف، باش يجي عندنا الضوء في العين تاعنا، pour recevoir هاد la lumière تاع هادي. كاين برك مرحله موضع واحد برك نتاع العين اللي الانسان يشوف به، وهذاك وهي à travers la cornée. Les microbes يتمشوا فيها، les virus اللي يتمشى فيها، الجرح يتمشى فيها، وكاين des maladies اللي يخلقوا déjà عند الانسان héréditaire، يقولوا le kératocône. Le kératocône هذا c'est une déformation بيزاد بها ويتمشى الانسان، بدا يخرج وبدا يفيق بها à partir de l'âge de 15 ans، 18 ans، 20 ans، يولي ما يشوفش مليح. ça veut dire علاش؟ ça veut dire بلي القرنيه تاعو تعوجت، تولي العين تدمع وتولي des manifestations هذه تاع الدمعه، تاع الحموريه تاع الانسان، يعني parce que هي réagit، تقول له اي راني مريض، روح شوف الطبيب، donc يروح immédiatement يشوف الطبيب، فهمتني؟ واللي يبطاو شويه هما الناس اللي عندهم القرنيه تعوج، كما اللي فهمتكم، تعوج légèrement هذيك، حتى يشوف، حتى الفحص يكون مليح باش عاد découvrir له باللي عنده، يعني عنده القرنيه عوجه. بكري كي الانسان نشوفوا من الدار القرنيه تاعو عوجه، نقولوا له بلي الله غالب ما نديرو والو، القرنيه تاعك بدات تعوج، راهي وصلت لمرحله نتاع la greffe. دروك من لا نحبسوا le malade، نديروا له هاد الدواء هذا qui est très simple، c'est des gouttes du laser et il va stopper sa maladie، et on a même vu des malades régresser، c'est-à-dire يعاود يولي la position تاعو كما اللي كانت بكري. الاطباء العلماء خرجوا لنا une technique اللي يعني نحيو هذاك le 1/5، نحيوه، فهمتني، on l'enlève et puis on le remplace par un donneur. وهذه عندها très gros avantage، c'est que العين كاع ما تنحلش والو، ما كان ni خياطي والو، ما نخيطو والو، y a absolument aucune suture، y a un petit peu de، سمعتي، كاين واحد الفتحه ندخلوا له هذاك l'endothélium جديد نبلاصيوه له، سمعتني، et puis avec un bulle d'air de 48 heures ولا، et le malade il voit absolument parfaitement بلا ما حلينا له العين وبلا ما خيطناه. احنا نعرفوا باللي كي ما يكونش الدم، هادني la vascularisation هي اللي les vaisseaux هما اللي يخلقوا يعني المشكل تاع le rouge. ما كاينش بزاف mais كاينه عالميا، يعني dans tous les hôpitaux du monde ديرها n'importe où، y a à peu près entre 5 et 8% هادني de rejet. وكان يجينا في le début تاع ال rejet تاعو نقدروا نصوفيوه. Il y a des méthodes pour sauver médicalement، نصوفيو له هذاك le rejet تاعو. بصح كان يخليه يمشي هذاك la cornée، ben la cornée devient كما اللي كانت في الاول، c'est-à-dire بيضاء كاع ما تشوفش.